الحاجه الاولى اللي غادي نديروها سامبل، نكليكو على البلاي ستور ومن بعد نكتبوا كويزيتو فاميلي، كليكو موراها على تيليشارجي. بعد ما طلع لنا لابليكاسيون نكليكو عليها، غادي يطلعوا لنا دو بوطون. البوطون الاول كيما راكم تشوفوا كويزيتو بارون ومن بعد تحته كويزيتو كيد. المرحله الاولى اللي غادي نحكوا عليها هي كويزيتو بارون. بعد ما نكليكو على كويزيتو بارون غادي نلقوا هذيك الجمله اللي تحت لو بوطون سو كونيكتي كاتبين سانسكرير سور كويزيتو بارون. كليكو عليها، كليكو عليها. شنو غادي يخرج لنا؟ غادي يخرج لنا الحاجه الاولى الايميل. نكتب مثلا الايميل تاعي shaibyousef@gmail.com. تحت نلقى لو مود باس. لو مود باس من الافضل انه يكون 6 لي كاركتير فاكثر. مثلا المود باس اللي غادي نديرها هنا هو 1 2 3 4 5 6. باش نتاكدوا باللي كتبنا المود باس نيشان نقدروا نكليكو على هذيك العين باش نشوفوها. تحتها نلقاو لو كود. وين نلقاو هذا لو كود؟ نلقاوه في لا كارت كويزيتو. كما راكم تشوفوا كاين هذه المساحه الرماديه، اون فوا نحكوها نلقاو لو كود تاعنا 8877038. نكتبوه في لو شون تاع لابليكاسيون ونديرو سانسكرير. دروك نكتبو لو نو و لو برينون تاعنا ومن بعد لو نيميرو دو تيليفون وتحتها لادريس. تحتها نلقاو لو سورنون وهو الاسم اللي غادي يخرج في لابليكاسيون تاع الابن تاعنا، بابا ولا امي ولا اي حاجه راكم باغينها. ومن بعد نكليكو كونفيرمي، نكليكو على لو بلس ونخيرو اجوتي ان انفون. ومن بعد نكليكو على اوكي، نكتبو لو برينون تاع لونفون تاعنا، نكليكو على هذاك السهم ونخيرو ذكر ولا انثى. من بعد نروحو الخطوه المواليه ونخيرو لا دات نيسونس تاعه. نروحو الخطوه المواليه نقدروا نكليكو على هذيك الكاميرا الصغيره باش اذا كان عندنا التصويره تاع الطفل تاعنا نزيدوها فيه، واذا ما كانش عندنا معليش نكليكو ديريكتومون على دون. ودروك يطلع لنا الاسم تاع الطفل تاعنا اللي نقدروا نموديفوه. تحت نكتبوا المود باس تاع الكونت تاعه ومن بعد دون كيل اني سكولير اي فوتر انفون نخيروا السنه اللي يقرا فيها الطفل تاعنا ونكليكو على سانسكرير. بصحتكم خرج لكم الاسم تاع لو بروفيل تاع الطفل مع المود باس تاعه. دروك غادي نكليكو على اوكي. بالمناسبه لابليكاسيون كويزيتو فاميلي تقدر تزيد فيها حتى ل5 اطفال بنفس الطريقه اللي زدنا فيها الطفل الاول كيما شفتوا معنا. غادي نروحوا للمرحله الثانيه واللي هي اضافه المكافاه ولا الهديه. نكليكو على اجوتي اون ريكومبونس، من بعد تخرج لنا لا ليست تاع المكافآت اللي انا مقترحينهم عليكم. مثلا مونتر 30 بوان، لا كلاس 15 بوان، تخيل اللي عجبتك. ولا تقدر تصنع المكافأة تاعك وحدك وتكليكي على كريي اون ريكومبونس. نكتبوا الفوق الاسم تاع الهديه اللي انا باغي نمدوها وتحت عدد لي بوان اللي خاص يلايمهم الطفل باش يحصل على الهديه. وباش تعرفوا شحال تمدوا لي بوان تقدروا تكليكوا على كومون اتريبيي دي بوان باش ندو فكره على لا فالور تاع الهديه وشحال من بوان خاص توافق معها. بعد ما نخيروا الهديه ونخيروا لي بوان نكليكوا على كونفيرم. كي زدنا لا ريكومبونس دروك ما علينا الا ان نخيروا شكون هو الطفل اللي انا باغي نعطوه هذه المكافاه. نخيروه ومن بعد نكليكو على الزر الاحمر. ومثلا كنا نبغوا نشوفوا لي ستاتستيك تاع الاطفال تاعنا واش قراو، نكليكو على اونفون ويخرجوا لنا القائمه تاع الاطفال اللي انا مسجلينهم ونخيروا واحد منهم. مثلا نكليكو على طريق وغادي يخرجوا لنا المعلومات التالت: عدد الكتب اللي قراهم، البورسونتاج تاع الاسئله الصحيحه وعدد النقاط اللي جمعهم. وكون نكليكو على بلوس دو ديتاي نشوفوا كاع القصص اللي قراها. وكاين هذاك لو بوطون روج اذا بغينا نرسلو له ميساج. وكي نكليكو على ليست دي ليفر نلقاو كاع القصص اللي عندنا في كويزيتو وباللغات الثلاث: العربيه، الانجليزيه والفرنسيه. والفوقه
نلقوا هذيك لابار تاع لا ريشيرش بحيث نكتبوا القصص اللي عندنا في الدار باش يخرجوا لنا مباشره ونبداو نجاوبوا على الاسئله تاعهم. ولا نبغوا نعرفوا شكون هما القصص اللي خاصنا نشروهم لولادنا، هاد لا ليست تعاوننا باش القصه اللي نشروها من المكتبه يلقى الطفل تاعنا الاسئله تاعها في لابليكاسيون. في لي بارامتر 3 صوالح نقدروا نضيفوا. الحاجه الاولى لو سورنون كيما انا ندير بابا. الحاجه الزوجه لي نوتيفيكاسيون. عبالكم بلي الاطفال تاعنا كل ما يقروا اكثر ويجاوبوا على لي كيسيون غادي يوصلوا لنا دي نوتيفيكاسيون بار جور اللي نقدروا نزيدوا فيهم ولا ننقصوا. الحاجه الثالثه اللي هي لا لونغ. كويزيتو فاميلي متاحه باللغات الثلاث، الفرنسيه الانجليزيه ولا العربيه. لا دات اللي راكم تشوفوها تحت هي لا دات يونيك من لابونمون تاعنا تاع لابليكاسيون ولازم نرونوفلوه. نديرو انريجستري في حاله ما اذا بغينا نحفظوا المعلومات ولا بغينا نعرفوا صوالح اكثر على لابليكاسيون نكليكو على كونديسيون ديتيليزاسيون اللي جايه تحت ديكونيكسيون. دروك نروحوا للجزء الثاني من لابليكاسيون واللي هو الطفل تاعنا. شنو خاصه يدير؟ الكونت اللي درناه للطفل تاعنا يقدر يحله بدو فاسون، بلابليكاسيون اللي يلقاها في البلاي ستور ولا في الموقع الالكتروني www.quizito.com. اون فوا طلع على لابليكاسيون غادي يلقى لي دو بوطون كيما موالف كويزيتو بارون كويزيتو كيد. هو غادي يكليكي في هذه الخطره على كويزيتو كيد ومن بعد يكتب الاسم والمود باس اللي نتايا درته له. الا راك ناسيه عبالك وين خاصك تروح كويزيتو بارون تكليكي على انفون وتعاود تكليكي على الاسم تاعه وتشوف تحت بلوس دو ديتاي الاسم والمود باس تاعه. وكي يحل الطفل الكونت تاعه غادي يلقى 4 صوالح: جوي لو كويز، ريكومبونس، ميساجري اي ريزولتا. الحاجه الاولى اللي يدخل فيها هي جوي لو كويز. غادي يلقى 2 صوالح: كومبيتيسيون، خطره على خطره مؤسسه كويزيتو غادي تنظم مسابقه وغادي يعرف ويسمع بها ويقدر يشارك فيها. بصح الحاجه اللي غادي يولي يدخل فيها دائما هي اونترينمون. كي يدخل غادي يلقى اللغات الثلاث ويلقى لاباغ تاع لا ريشيرش هذيك يكتب القصه اللي يقراها فيها دروك باش تخرج له يكليكي عليها باش يبدا يجاوب على لي كيسيون. اون فوا يبدا يجاوب على لي كيسيون غادي يبدا يربح لي بوين وين يقدر يشوف لي ستاتيستيك تاعه في لي ريزولتا. في الريزولتا كي غادي يدخل غادي يلقى هذاك البي اللي بان كدراهم لي بوين شعار راه ملايين، حداها النسبه تاع الاجوبه الصحيحه، حداها عدد الكتب اللي راه قاريهم وحداها شحال راه باقي له لي بوين. شحال راه باقي له لي بوين لاخاطش غادي يشري لي ريكومبونس. كي ندخلوا على لي ريكومبونس غادي يشوف كاع الهدايا اللي بروبوزاوهم عليه وكل وحده وشحال القيمه تاعها من عدد النقاط. بعد ما يجمع اكبر عدد من النقاط يخير الهديه اللي راه باغي يحصل عليها وغادي توصل عند الاب نوتيفيكاسيون باللي الابن تاعه كمل. حاجه واحده اخرى يقدر الاب كيما تفاهمنا من قبل يرسل له دي ميساج تاع تشجيع ولا تهنئه ويلقاها في الميساج. وباش الطفل يخرج من الكونت تاعه باش طفل واحد اخر يتيليزيه في لابليكاسيون كليكوا على هذوك 3 خطوط راكم تشوفوا فيهم الفوق ومن بعد ديكونيكسيون. وفي الموقع الالكتروني كليكوا على الاسم تاع الابن مثلا طارق وتلقوا تحت سو ديكونيكت.